سلام، مرحبا بكم في ملالا كيتشن. اليوم جبت لكم une explosion de saveurs. هذه الوصفة تحمروا بها وجوهكم حتى ضيافكم. شوفوا الدجاج كيجي حمر، شوفوا الحطه كي دايرة. ارواحوا معايا نبداو la recette. هنايا ديت une quantité تاع الدجاج، شدرت معاها هنايا jus تاع زوج حبات تاع تشينا، وديت هاد les épices، سكين جبير، الكركم، les herbes de Provence، الفلفل الكحل والملح، مبشور برتقال، وهنايا رابيت 3 سنينات تاع توم. نجيب un récipient نحط فيه الثوم ومبشور البرتقال، نزيد معاهم هذاك le jus d'orange وندير كاع les épices، نخلطهم مليح مليح تولي لي خليط متجانس. نجيب ال poulet تاعي وندير كاع هذاك الدجاج تاعي في هذيك la marinade. هنايا من الاحسن la marinade au moins تخلوها نصف ساعة، هذاك ال poulet باش يشرب لك غاية هذوك les épices وهذاك l'orange وكاع. ما غاديش يكون le goût تاع l'orange باين، بصح يجي un très très bon goût parfumé مع le poulet تاعكم. Donc هنايا كملت الدجاج تاعي، نحطه في un autre récipient. كيما كنتو تشوفوا ما نضيعوا والو، نعاود ندير فوقه هذيك la marinade، voilà، ونغطيه ونخليه de côté يريح. Voilà، كيما راكم تشوفوا هنايا اش غادي ندير؟ غادي نجيب un plat à four وندير فيه شوية تاع زيت ندهنه. وهنا كنت تشوفوا البصله قطعتها هكا en lamelles، شرائح ولا اجنحة، نديرهم لتحت، ونجيب الزبيب اللي كنت نقعته déjà ساعة في الماء حامي باش ينتفخ لي ويجيني شباب في الحطه. هنا الدجاج تاعي كنشرب la marinade وريح. Je vais le disposer في le plat، نسيي نخالف بيناتهم باش même le visuel يجيني شباب كما كنت تشوفوا. Donc هذاك الكركم مدلي هذاك الاصفرار بلا ما ندير الزعفران. Voilà، نستفهم هكا. ماذا بكم ديروا un petit plat باش هذاك الماء يقعد غير تما ما يهرب لكمش. هنا كنت تشوفوا في la marinade زدت شوية تاع زيت وراني غادي نفرغه فوق ال poulet تاعي. Voilà، نغطيه ب l'aluminium، voilà، وندخله على الاقل 90 دقيقة في الفرن. هنا ça dépend شديتو comme poulet. Voilà، donc هنايا après 90 minutes راني قلعت هذاك الالومنيوم. الدجاج تاعي راه طايب، بصح ني باغي نمدله احمرار. نروحو نعطيكم السر تاع الاحمرار. هنا مغيرفه تاع كيتشوب وشوية عسل ادهنت بهم الدجاج تاعي. Donc هذاك غادي يمدلي واحد le goût شباب، une très très belle couleur للدجاج تاعي. هنايا ندير شوية جلجلان، غادي هذاك الجلجلان يمدلي واحد البنه هايلة، un très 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 beau visuel. تقدروا ديروه مع n'importe quelle partie تاع الدجاج تاني تجيكم شابه. Voilà، هنا نرده للكوشه غير يحمر لي ونتلاقاو في صحن التقديم. ها هو الدجاج تاعي طاب. شوفوا هذيك المغرفه تاع الكيتشوب وشوية تاع العسل، شوفوا كي ردته لي حمر وشباب والبنه ما نحكي لكمش. هذاك le goût، هذيك التشينه مدت لي واحد le goût، داك العصير هايل هايل هايل. J'espère تكون عجبتكم la recette تاع اليوم. Si vous avez aimé, n'oubliez pas de vous abonner, liker et partager. Et à la prochaine!